هذا الورم كحه، النقمه، l'asthmatique، القفله. ايه الا بديك ما تسميش وراها خليها تخرج، فهمت؟ Débarrasse non seulement la nicotine mais le goudron، زفت القلعة تاع الطريق اللي صدرك. على بالك الدخان جاي يدير لك، انا نوري لك حاجه. لما خرجت من هذه الدخان كارو يبقى غير كارو، ما يتبدلش 100، يبقى غير كارو. وهو كاينه لما كان انت تكبر ولا ما تكبرش، ما صيت ولا 17 عام ولا 20 عام وانت تكني، الكارو راه يروح 30، الكارو راه غير هو 40، الكارو راه 50. شي يوقع الداخل؟ عندنا الغلاف تاع les poumons امي مين يقضب goudron، goudron هذاك السفت يقعد غير تزعف يشرك، يوقع une déchirure et ça provoque une infection pulmonaire et ça devient une tumeur ويتقيس الدم. سي محمد ها اختي كودي قيس عليك الكتب، ما تبقاش نهضر لك. قال لك هرب من الدبيب حط على غارو، قال لي انا بطلت الدخان بس عاد يدير الشمه يذبها ولواها غير الشمه تيدي لك القلب، القلب تحبسه الشمه. زي c'est du tabac ديرها هنا، كي دير الشمه هنا عباد الله الانسان يكون قارع الجسم تاع الشمه. انت كي ديرها هنا انت تقول ما كان والو، يا سي ما كان والو. Qu'est-ce qui se passe؟ الدم راه يدور يمص منها المادة تاعها السموم، يديهم للدماغ، يديهم للدم. كاين اللي يقطعوا له صباعو على جال الشمه. سي محمد يوقع un blocage ici الاخر، coagulation du sang، الدم يكبد تقتله الدم، الدم يتغذى ويغذي الخلايا. اني الدم على بالكم يغذي الجسم ويغذي الخلايا، يقول لهم les cellules. والله ولكن الدم اي حاجة تدخل يديها يسير بها للجسم باه الجسم يتمشى. الا درت الشمه يسير به الشمه، الا كليت حبه تمر يسير به حبه تمر. كاين هذا المكان اللي عنده سؤال.